طيب اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج سلفني كتاب. وخلوني اقول لكم ان اولا كده الحلقه دي unscripted، الحلقه دي ملهاش سكريبت، انا مش كاتب ومش مجهز حاجه، انا هطلع اتكلم معاكم بس كده، وفي الغالب ده هيكون اسلوب الحلقات بتاعه السلسله دي. طيب خلونا نتكلم عن اختيار احمد امين لدور رفعت اسماعيل. هل ده اختيار صح؟ هل ده اختيار غلط؟ ماشي، احمد امين ممثل كويس بعيدا عن ابن الداده، يعني احمد امين ممثل كويس في الاساس. تجسيديا انا شايف ان احمد امين هيقدر يؤدي رفعت اسماعيل. طيب مشاكلي ايه او انا خايف من ايه؟ خايف من كذا حاجه. اول حاجه احمد امين سنه صغير جدا على رفعت اسماعيل، ودي حلها هو المكياج، ولكن هيطلع عامل ازاي بقى؟ ده موضوع تاني. او هتلعب في السيتنجز وتخلي رفعت اسماعيل ده مش عجوز اصلا، ودي حاجه مش ظريفه. طيب تاني مشكله، احمد امين هيحتاج يخس شويه كتير. رفعت اسماعيل رفيع شبه عصا المكنسه، احمد امين لا، يعتبر عنده كرش دلوقتي ويعتبر بيبقلص يعني، فاحمد امين هيحتاج يخس كتير جدا. مشكله ثالثه بس بسيطه، يعني مش محتاجه ندق عليها قوي، حاسس ان احمد امين طويل شويه على رفعت اسماعيل، ولكن مش مشكله يعني. عندي تخوف بس بسيط، وهو الحقيقه يعني هيبقى تخوف سخيف لو حصل، وهو انهم يقلبوا سلسله ما وراء الطبيعه لكتب هزليه، ان المسلسل يبقى هزلي، يبقى كوميدي، يبقى ساخر، نقعد بقى نضحك ونهزر، ده يطلع له دراكولا يقوم مخدور ومش عارف ايه وخلاص، يبقى الموضوع بقى ضحك. هتقلب سكوبي دو جدا، ودي هتكون حاجه ممكن تقوم الوطن العربي كله على المخرج. وطالما اتكلمنا عن المخرج فانا احب اقول ان انا بثق في عمرو سلامه، انا شايف ان عمرو سلامه هيعرف يطلع حاجه من الكلام ده. فللخلاصه انا شايف ان احمد امين مناسب. في شويه عوائق في النص، ولكن كلها ليها حلول بشكل او باخر. واللي يخصني والاهم بالنسبه لي هو قدره احمد امين التجسيديه، واحمد امين عنده قدرات تجسيديه تساعده جدا انه يعمل رفعت اسماعيل. هي المشكله بس ان احمد امين كان مفاجاه شويه، يعني من اول 100 اختيار احمد امين كان ال101. الناس اقترحت سيد رجب، الناس اقترحت عبد العزيز مخيون، الناس اقترحت هشام سليم، لكن احمد امين ما كانش حد اصلا ممكن يفكر فيه. ولكن لما ترجع تشوف، لو احمد امين تم الشغل عليه كويس قوي ممكن يطلع منه رفعت اسماعيل. الفكره دلوقتي والرعب اللي عندي من حاجتين تانيين خالص. اول حاجه هو السيناريو، انا خايف السيناريو زي ما قلت يقلبها كوميديا، ما يعرفش يعمل ما وراء الطبيعه، ودي هتكون مشكله كبيره جدا. والتخوف التاني هو هبه مجدي. هبه مجدي تبقى مصيبه لو عايزين يخلوها ماجي، لا مؤاخذه يعني. هبه مجدي على عيني وعلى راسي وقمر وزي الفل، مفيش اي مشاكل. ليه ما نجيبش واحده شقره مره واحده؟ يعني ليه لازم نصبغ؟ ممكن نجيب واحده شقره على فكره مره واحده. ولو هبه مجدي حد غير ماجي انا متفاهم، مش مشكله، المهم ما تبقاش ماجي، لانها لو ماجي فبرضه هتحتاج شغل كتير جدا. فاحنا كده جايبين 2 ممثلين نشتغل عليهم من الاول. طب ليه؟ رفعت اسماعيل ماشي، محتاجين فعلا حد بقدرات معينه، لكن ماجي كان ممكن نستعين بكذا حد تاني فيه المواصفات جاهز يعني. فانا خوفي دلوقتي من هبه مجدي الحقيقه. والحقيقه برضه دي مش هكذب عليكم، مش هزعل لو حرفوها في السيناريو، لو خلوا ماجي اصلا مصريه عادي والدنيا معاها فل وشعرها اسود والدنيا كده يعني، دي يمكن ما اتضايقش منها قوي، هتضايق على فكره بس مش قوي. لكن اي مساس بشخصيه رفعت اسماعيل هتبقى مشكله كبيره كمان. عامه ده رايي لحد دلوقتي في الاعلان الاول عن اول شخصيتين في المسلسل. رفعت اسماعيل عندي شويه تخوفات ولكنها ممكن تتحل لو اتعملت صح. هبه مجدي انا مرعوب ولكن ربنا يستر. فعشان نقفل الليله دي انا شايف ان احمد امين يقدر يعمل رفعت اسماعيل ويعمله كويس كمان. على فكره نفس فكره اعلان مين هيكون باتمان في الفيلم بتاع مات ريفز، لما قالوا ان هو هيبقى روبرت باتنسون، احنا اترعبنا. انا باتمان فان جدا، فانا اترعبت في الاول جدا، اتخضيت يعني، اللي هو من اول 100 مرشح روبرت ما كانش ال101 حتى، يعني الموضوع كان بعيد قوي. بعدين قعدت افكر اكتر واشوف لحد ما لقيت انه ينفع بروس وين. ليه ما يبقاش بروس وين؟ يليق قوي عليه ان هو يبقى ابن ناس يعني، شويه لا ينفع كمان يبقى باتمان. بعد شويه تفكير انا فكرت التفكير ده في احمد امين برضه. احمد امين ممثل كوميدي في المقام الاول، ولكنه برضه ينفع جدا يبقى رفعت اسماعيل. ليه لا؟ هو ممثل في الاساس اصلا قبل ما يتجه للكوميديا بشكل خاص. وبعدين ما هو مش هنكذب على بعض، ما رفعت عنده برضه حته هزل كده. خوفي بس ان هي تسرح منه، ده كل خوفي، انما غير كده انا موافق على احمد امين، وزي ما قلت لكم مرعوب من هبه مجدي. هنستنى باقي الكاست وهنطلع نتكلم في حلقه تانية على الموضوع ده. وبكده خلصت حلقه النهارده من برنامج سلفني كتاب. يا ريت تعملوا لايك الحلقه عجبتكم، يا ريت تعملوا سبسكرايب للقناه بتاعتنا على اليوتيوب وتفعلوا الجرس، وهتلاقوا الاكونت بتاعي على فيسبوك في الديسكربشن تحت، اعملوا لي عشان ما تنساش عندي في كتب وروايات، ويا ريت تعملوا لايك البيج بتاعتنا على الفيسبوك الموجوده في الديسكربشن تحت. والى اللقاء في المراجعه القادمه.